حاجة واحدة بس ممكن تغير حياتك، ايه هي؟ الاختفاء. مش معنى الاختفاء انك تروح تقعد في جزيرة لوحدك. الاختفاء انك تختفي عن عيون الناس، عن الدوشة، عن الصداع، بس هتشتغل على نفسك في الخفاء. وده ليه؟ عشان تبقى النسخة اللي انت بتحلم بيها طول عمرك، ومن غير ما حد يعطلك ولا يشتت افكارك. اول حاجة، ليه تختفي؟ هو انت بتحكي كل حاجة للناس؟ بتحكي احلامك للناس؟ بتحكي الخطوة الجاية اللي انت عايز توصل لها للناس؟ او حتى مشاكلك اللي انت بتواجهها تحكيها للناس؟ لو اجابتك يبقى انت كده داخل حرب مع نفسك، وربنا يستر. علشان احيانا ناس كتيرة من غير ما يقصدوا بيحبوا يدوا رأيهم للناس. هيقولوا لك ليه تعمل كده وليه تمشي بالسكة دي؟ يا عم انت مش هتقدر، هتخش في دوامة تشتت، وهتخش في دوامة عدم ثقة بالنفس. في دراسة بتقول 80% من الناس بيتأثروا سلبا لما يشاركوا أهدافهم من الغير قبل ما يحققوها. وده ليه؟ لأن لما انت تشارك أهدافك للناس مبكر، حس ان انت عملت كل حاجه. في قصه هحكيها لك دلوقتي هتثبت لك الكلام اللي انا بقوله. في واحد كان نفسه يفتح جيم، كان بيقول للناس انا عايز اعمل كذا وعايز افتح جيم وعايز اطور نفسي مثلا في النقطه دي، هجيب اجهزه كويسه جدا، هعمل ديكور بشكل معين، انت هيبقى جيم احسن جيم في المنطقه كلها. تعالى شوف الناس بقى بتقول له ايه. يا عم الايجار هيبقى غالي، يا عم السوق مليان جيمات، انت هتسهر فيهم ازاي؟ هتخسر فلوسك، هتخسر مش عارف ايه. بص من الاخر، مفيش حد في الجيم بيحب الرياضه. الراجل بقى اول ما سمع الكلام ده رجع شكك في نفسه، وقال لا انا خايف اخد الخطوه دي اخسر كل فلوسي. وده ليه؟ لانه عايش في دايره الناس، عايش في دايره اراء الناس، ما بياخدش كلامه من نفسه. هنا بقى تاخد خطوه لورا وتقفل بقى الباب اللي بيجيب منه التشتت والصداع. مش علشان تخاف، علشان تركز وتشوف انت هتعمل ايه الخطوه اللي جايه. طب انا عايز اسالك سؤال صغير قوي كده، انت عندك حلم عايز توصل له؟ طب انت عندك حلم بتحلم انك توصل له من زمان؟ لو اجابتك يبقى انت اقفل الباب واحميه من عيون الناس. الاختفاء ده فن. انا مش هقول لك ارمي موبايلك في البحر، او اختفي عن الناس، او ما تلمس موبايلك خالص، او اقعد في اوضتك 24 ساعه من غير ما تشوف اي حد ولا حتى تنزل الشارع. انا هقول لك 5 خطوات عمليه هتساعدك في الاختفاء ده، وهتبقى بوم. اول حاجه، قلل السوشيال ميديا، او يا سيدي على الاقل قلل منها. مش بقول لك امسح الحسابات بتاعتك على السوشيال ميديا، انا بقول لك قلل من السكرول اللي انت بتقعد عليه ليل نهار. في احصائيه هتصدمك، في دراسه بتقول اكتر من 90% من الناس بتقعد 2.5 ساعة على السوشيال ميديا من خلال اليوم، بيقولوا ده العادي. طيب لو انت وفرت ساعه في اليوم بس، هتكتب خطه، ولا هتذاكر، ولا هتشوف مستقبلك، ولا هتنزل الجيم، ولا حتى تبدا مشروع؟ فكر فيها كده. النقطه التانيه، الناس اللي حواليك. مش كل واحد بيكلمك يبقى صاحبك، مش كل واحد بتديله سرك يبقى صاحبك، مش كل الناس تبقى خايفة عليك تبقى هي بتحبك، مش كل حاجة لازم تحكيها للناس. في ناس حواليك إيجابيين، دول اديهم فرصة. وفي ناس برضه حواليك سلبيين، ليه تحطهم في دايرة حياتك؟ مش عيب لما حد يسألك قول له انت بتعمل ايه في حياتك، او انت بتقبض كام؟ يا هو ايه الأسئلة دي؟ اتعلم قول لا، اتعلم ما تطلعش كل اللي جواك، سرك ده مع نفسك. تالت حاجة، رتب اليوم بتاعك. مش معنى ان انا بقول لك اختفي يبقى حواليك يبقى فوضى، ده معناه انك تعمل جدول يومي. مثلا على سبيل المثال، ساعة بس في اليوم انك تنزل تتمرن، ساعة بس في اليوم انك تتعلم مثلا البرمجة. المفيد من كلامي ده ان خلي اليوم في حياتك منظم، ما يبقاش، انت فاهم بقى. رابع حاجة، ما تحكيش خططك لحد. طالما الحلم ده جواك، يبقى دي البذرة اللي كل يوم بتكبر عن اليوم اللي قبله. لو انت طلعت البذرة دي من الارض طبيعي هتموت. كذلك خلي الفكرة جواك، لو طلعت بره امس حاجة. واهم حاجة، ابدأ بالحاجة الصغيرة. مثلا انت عايز تكتب كتاب كبير قوي، انت هتكتب الكتاب ده كله في يوم؟ طبيعي لا. واحد مثلا عايز يبدأ بيزنس، بدأ بحاجة كبيرة، بدأ هنا مشاريع هنا ومشاريع هنا، ولا بدأ بمشروع صغير في البداية، والمشروع يجيب مشروع والمشروع يجيب مشروع؟ تعرف أكتر حاجة بتخوف الإنسان وبتقتله؟ إنه خايف يفشل.
خايف انه يغامر ما يلاقيش الانتاج اللي هو بيفكر فيه. بص، طول ما انت ما بتغامرش مش توصل لحاجه. لازم كل واحد فينا يغامر، بس في المعقول وبالمنطق. بص، المفيد انك تبدا. اهم حاجه انك تبدا كل يوم بتقول بكره، ويجي بكره ما تعملش حاجه. انت عمرك بيجري وانت لسه مكانك. ناس كبيره بتجري وناس كبيره بتكبر وما شاء الله، وانت مكانك. اقول لك قصه صغيره جدا. كان في واحده كانت نفسها تفتح قناه على اليوتيوب. اول حاجه بدات بتعليم المونتاج. تاني حاجه بدات تقف قصاد الكاميرا وتتعلم اللي هو تعرف تتكلم مع الناس. هو في البدايه بيبقى فيه رهبه شويه، الناس ما بتعرفش تتكلم قصاد الكاميرا، بيبقى فيه كسوف شويه، لكن مع الوقت هيبقى بالنسبه لها عادي. بدت على الموضوع ده حوالي سنه بتتعلم المونتاج وبتتعلم انها تتكلم مع الكاميرا وتتعود عليها. بعد السنه نزلت اول فيديو ليه. الناس استغربت، قالت الفيديو جميل، وقالت ازاي اتعلمت امتى؟ هي اتعلمت المونتاج امتى؟ اتعلمت تقف قصاد الكاميرا وتتكلم ازاي؟ الناس كلها في حاله ذهول. تعرف ليه؟ لانها اشتغلت على نفسها في الخفاء. كذلك برضو انت لما تيجي تروح الجيم وتبني جسم كويس، تبقى شخص رياضي وشخص الناس كلها بتحترمه وشخص كويس، الناس هتقول برضه هو عمل الجسم ده امتى؟ ما شاء الله، هو وصل لده امتى؟ السؤال برضه ليه؟ ايه اول خطوة هتعملها بعد ما تختفي؟ السؤال الثالث، ما بعد الاختفاء؟ اشتغلت على نفسك، اتعلمت حاجة جديدة، بقيت شخص منظم، بقيت شخص مختلف تماما. اول حاجه الناس هتبقى مصدومه لما ترجع نسخه جديده من نفسك، شخص مختلف، شخص الناس مش عارفاه، مستغربين انت ازاي عملت كده، انت ازاي وصلت لكده. خلي بالك ده شعور حلو، بس خلي بالك برضه مش ده الهدف. تاني حاجه هتتعلمها انك ما كنتش محتاج راي حد في لحظه الاختفاء بتاعتك. هتتعلم وقتها الراي الاهم هو رايك انت. بالوقت ده هتبقى عارف قيمتك، وهتعرف انت وصلت لايه، وهتتعلم ان مفيش حد يقدر يهزك ولا يهزك في مشاعرك ولا يهزك في ثقتك بنفسك. والنتائج اللي انت هتوصل لها ايه بقى؟ لو انت بتتعلم مهارة فانت هتشتغل عليه. لو انت فاتح بيزنس، مشروع صغير ليك، هتبدأ تشتغل عليه وتكبره. لو كنت بتصلح نفسك من جوه هتحس براحة نفسية. لما كنتش بتصلي زمان ورجعت تصلي هتحس براحة نفسية. معلش قبل ما نكمل من كلامنا، عشان توصل لأي نجاح بداية النجاح الصلاة. خلاص هتختفي، وقررت انك تختفي ليه وعشان ايه؟ خلي السر ده مع نفسك انت. اختفي علشان تصلح نفسك وعشان مستقبلك. ربنا يعينكم على حياتكم وتوصلوا اللي انتوا بتحلموا بيه واكتر. اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.